اذا تفكر تزوجني قبل اذبها بدار المسنين. تذبها بدار المسنين. ده شو هددتها على الهواء مباشرة. قدامكم، خاف باكر عقبه. خلينا نشوف والله تجاوبون على سؤال الحلقة. شنو الشيء اللي تتمنون يتغير بحياتكم؟ يتغير بحياتي، يمكن اذا اقولها واني على البث، يعني هواي اشياء. مثل شيء واحد. مستحيل يرجعني الزمن لي ورا واختار الاختيار الصحيح، صعب. الزواج الخاطئ، قرار خطأ. خطأ خطأ خطأ. تتمنين انه يتغير؟ يتغير، اتمنى يرجع الوقت لي ورا. يرجع. هذا هسه لا، كان الزواج ما تزوجت نهائيا. كان من جبتي هذول الحلوين؟ يجون هم، ايش علي يعني، مو مال افرد الرفه، اخلص بروحي، اخلص برشا. لا، ايش حالاتهم، كانهم مرة. الحمد لله، الحمد. خالف، انت طلعتي بيهم. اي لا لا، الحمد لله، ما تشوفين مقاومين والحمد لله، لا. وانتي؟ لا، حياتي كلها يعني من بدايتها لنهايتها شيء زين، ما اريد اغير. راضية عليه؟ راضي عليه الحمد لله. باعي، احنا هسه دائما نقول لو يرجع بي الزمن، لو، بس ما يرجع. بس ما يرجع، هذا حكي. خلينا نفكر للمستقبل. ان شاء الله، ان شاء الله المستقبل. ليش اسال هذا السؤال؟ حتى اشوف دائما اكو نقطة سوداء بحياة البشر كلش. ومشلب بها، يتمنى انه يغير. اي، بس ما يقدر، صعبة بعد، خلص خلص، مثل ما يقول ثوب ولبسناه. الغلطة اللي غلطتيها لا تخلي اطفالك يغلطون. هو هي هذا الشيء اللي حاولي تنصحيهم. اي، هو هذا. اتمنى لكم موفقين. امين حبيبي. والله ضحكت كلش وياك. فدوى لقلبك حبيبي. شكرا حبيبي. عمري انت حبيبي.